مزيان ولا شبايب برنا جحربان الزفضة مزيان ولا شبايب برنا دي ثمورة أروي غلمحان بوجي نبل الوالي دي ثمورة أروي غلمحان بوجي نبل الوالي كرهني بدل كلي ولا شموخ الماضي الشار ولا شموخ الماضي الشار قرناص أفراني يوسداكيني البحار يوسداكيني البحار. يا بلادي راه قلبي شايش ليك يا غذالك حواس ويزول هبالوه من الغربة مصباح نفكر ليك يا قصار مهاميد بعد يا طوال ويا. السلام عليكم احبابنا خوتنا اهلنا في كل بلاصة كامل اللي يحبونا، ان شاء الله تكونوا ملاح. Bon كيما راكم تشوفوا هاد السمانه خرجت nominé ما كتبش ربي. و واش راح نقول لكم، اذا راكم تشوفوا فينا نستاهلوا باش نرجعوا المنافسة، وشايفين صوتي زعما باللي راه مليح، فوتوا علينا على رقم 1. Bon السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا نور الهدى من ولاية مستغانم. كما راكم تشوفوا راني nominé وهذا مكتوب ربي. المهم اللي يبغوني ولا راكم باغييني نقعد في المسابقة، ما عليكم الا تصوتوا عليا على الرقم 2. ميرسي ونموت عليكم. السلام عليكم احبابي صحابي اللي يبغوني، هذه الخطرة خرجت nominé. إلا راكم باغيني نبقى في الموسيقى وحبيتوا la voix تاعي وبغيتوني نبقى في المسابقة، فوتوا لي على رقم 3. السلام عليكم، كما راكم تشوفوا هذه السمانه خرجت nominé. اذا تحبوني واذا كم حابين نبقى في المسابقة ما عليكم غير تصوتوا على numéro 4. ميرسي. اليوم نتكلموا في واحد الموضوع، اللي هو يقولوا له المبالغة او l'exagération. المبالغة في الغناء وفي surtout في الخانات. كاين بزاف فيكم اللي يحبوا يوروا بلي عندهم الخانات في الصوت تاعهم. شكون هو الاساسي، الخانات ولا la mélodie ولا الاغنية؟ La mélodie هي الاساسية، ها، ومن بعد باش تجي الخانة. كاين اللي فيكم يحبوا يوروا بزاف زعما الخانات بلي عنده la technique في la voix نتاعو. Le public ما عنده واش يدير ب la technique تاعكم. والخانه واش يحب يقول الخانة؟ الخانة تجي في الوجه، ياك من كلمة تجي وحده يقولوا لها خانه، ماشي بزاف، وحده. في الاغنية ثاني يقولوا الخانات، الخانات تجي حاجة اللي باش تزوق بها، ماشي انت تبدا تزوق ومن بعد تجي la mélodie، تبدا la mélodie ومن بعد تجي التزويقه. لازم tout d'abord كي تبداو تغنوا تبينوا la mélodie للانسان اللي راه يسمع فيكم، لازم تبين له parce que علاه هو راه يسمع يستنى في une mélodie غنية. قالت يا يا قلبي الابيض يا امي ما يا والناس تكحل فيها، يا والناس تكحل فيها، voilà. هذا دير هذا برك. هي السر هنا، فاهم؟ من بعد دير واش تحبيت، فاهم؟ عاود. اتكحل فيها يا Voilà، ومن بعد دبر راسك. C'est bon؟ نعاودوا الاستغفار من عندها. عاود من عندك. ها. قالت يا هيا يا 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 قلبي الابيض يا امي ما يا هيا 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 يا يا والناس تكحل فيها. يا وتكحل فيها يا وتكحل فيه يا وانا ليا يا وانا لي يا وردوا عليا يا وردوا عليا يا حبايبي ردوا. Voilà، زيد عاود تسمع الاستخبار l'original، زيد عاود تسمعوا برك شوية هذا ال passage عاود تسمعوا شوية دوك تفهم، mais après دير واش حبيت انت، ديكم الصحة. ايه لا، حط راسك شوية برك، هذا ما كان. من بعد نشوفوها. سمعتها 1000 مرة ما قدرتش نسمعها. معليش، من بعد نشوف. كاين une logique musicale، كاين une phrase musicale، c'est une logique musicale، c'est une logique de notes. كي تدخلوا la mélodie في الراس يسمعها وتعجبو، من بعد حنا كي نعاودوها له مرة اخرى ما نعاودوها لوش la même chose، نديروا له خانه باش l'oreille تاعو ما تتعبش. نعاودوها له، نديروا له خانه، حاجة زياده، هذيك يقولوا لها الخانه. اما لما الواحد يبدا يغني، يبدا من الاول يبدا يدير الخانات، c'est-à-dire اللي يسمع ما على بالوش وين راهي la mélodie وين راهي التزويقه. هنا الودن تاعو راح تتعب، il est dérouté، شغل ما يفهمش. مالي مالي ومال الشمعة ما ضوت لي في ظلام، مالي مالي ومال السعد ما سقم لي ليام، مالي مالي ومال الشمعة ما ضوت لي في ظلام، مالي مالي ومال السعد ما سقم لي ليام. على بالك الحرب اللي هنا، على بالك هاي la bataille. ندير هكذا؟ لا لا، عاودي عاودي انت. مالي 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 ومال الشمس ما قعدت فيه. مالي مالي ومال الشمس غطوها الغيوم، مالي مالي ومال السمايا ما قعدت فيه نجوم. C'est bon، vas-y. تمام. اه. مالي مالي ومال الشمس غطوها الغيوم، مالي مالي ومال السمايا ما قعدت فيه نجوم. سيو ديروها في زوج هذه. مالي مالي ومال الشمس غطوها الغيوم، مالي مالي ومال السمايا ما قعدت فيه نجوم، مالي مالي ومال الشمس غطوها الغيوم، مالي مالي ومال السمايا ما قعدت فيه نجوم. كي تشوفي انت كي ديري هكذا ويا دير c'est pas وحده هنا هذه. انت كي ديري ما قعدت فيه نجوم ويا دير ما قعدت فيه نجوم، donc خيروا وحده وديروها في زوج. وشنو تاع السيد؟ ويدير هكا مالي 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 ومال مالي مالي ومال الشمعة غطوها الغيوم. Voilà. مالي مالي ومال السمايا ما قعدت فيه نجوم. ما قعدت فيه، هذه هي ما قعدت فيه نجوم، donc ديروا هذه في زوج، ما قعدت فيه نجوم. Vas-y، عاود في زوج. مالي مالي ومال الشمس غطاها الغيوم، مالي مالي ومال السمايا ما قعدت فيه. Voilà. مالي مالي ومال الشمعة ما ضوت لي في ظلام، مالي مالي ومال السعد ما سقم لي ليا، مالي مالي ومال الشمعة ما ضوت لي في ظلام، مالي مالي ومال السعد ما سقم لي ليا. واش بين l'artiste اليوم ولا في شي endommagé، هو حصل مع les albums انت جاي télécharger، كيفاش حبيت يكونوا les droits d'auteur وانت بال moteur de recherche حتى حاجة ما تراطي، تزيد تبيراطي تما تزيد تعطيه تبريزيلو كاع la carrière، كيفاش حبيتو يافونسي هو يولي.